أبي. طبعا قبل الزواج ذا القصيد. رماني الظبي في دبي وصاب الهدف قدام، لا خذ محاذيري ولا حصن قليبي، دعاني بصوت فيه خنة تعب وزكام، يا ما حلا صوت سمعته يهليبي، دعيته وقلبي لعن الغيط صدو شان بغيته يحن ويسمع الصوت ويجيبي، تكبر علي وقلت والله ما يلام، وش يسوي بحبي وقلبي له وطيبي، خلي علشاني قصور يحل خيام، وانا راس مالي حب اللي مزريبي، تضايقت وسط دبي وقفيت للدمام وصوب المنامه ثم قطر ساري ينديبي، وتمشيت في الدوحه وروحت صوب الشام، ابى سج من همي وخلي وتعذيبي، وجيت الكويت بليل برق ورعد وغمام، ونزلت فيها بين ربعي وصاحبي، ومريت بالصدفه على السوق قبل انام، مقاسيم المكتوب مقسوم مصيبي، ولا كان يطري في خيالي ولا الاحلام اشوف الذي من سبته لاحبي، شيبي حبيبي هذا كلي خذاني على الصدام وتركني كسير وراح مكان هليبي، قلت ارحبي يا من برا الحال بري قلام، تعالي وشوفي وش بعدك مسوي بي، اشوف ان حلاك اليوم زايد حلاك العام، انا زايد النحمول هم متاعيبي، شوفي ما بقى بي غير جلد وعصب وعظام، ومرومي بساقي والاقدام تومي بي، علامك تخليني وكلي وله هيام، ما كانك بي يا سيد الرعبيب تدريبي، فقالت علامك ضايع في ضبي الريام، انا ماني بريميتك وش تبغيبي، ولاني مثل ما قلت رعبوبة الرسام، انا طال عمرك سيد كل الرعابيبي، فقلت المعدري حسبي الله على لوها، احسب انك صحيبي اثر ما انت بصحيبي. الله الله وسلامتكم. طبعا اهداء اهداء لزيدان. اي قبل العرس.